لو عندك طفل عمره من سن سنة لغاية سنة و8 شهور وفي فعلا صفات توحد، هتقدري لو انت طبقتي ال7 خطوات اللي احنا هنقولهم النهاردة ان انت تخرجي ابنك من شبح التوحد في اقل من 3-4 شهور. لو عايزين تعرفوا الخطوات دي خليكم معانا. اهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من كلامي اونلاين. النهارده ان شاء الله موضوعنا ازاي نقدر نبتدي تدريب اطفال التوحد في سن مبكر، اللي هو سن من اول سنة لغايه سنة و8 شهور، وازاي نقدر فعلا نحسنهم باسرع وقت ممكن ونخرجهم من شبح التوحد. السن اللي هو سنة لغايه سنة و8 شهور، انا في وجهة نظري ده اهم سن في عمر طفل التوحد، لان السن دوت انت تقدر تغير فيه طفل التوحد بشكل انت مش متخيل قد ايه تقدر تغيره. ولو في نفس الوقت لو انت سبت طفل التوحد ما عملتش معاه حاجه من سنة لغايه تقريبا سنتين، بعد كده الدنيا بتبقى صعبه، وان احنا نقدر نتخلص من صفات التوحد بتبقى صعبه جدا. ليه بتبقى صعبة او ايه السبب؟ اشمعنى السن دوت هو سن مهم جدا؟ بمنتهى البساطة الطفل اللي عنده سنة وهتبتدي تشتغل معاه لسه ما عملش الروتين او العادات بتاعت التوحد، هو لسه ما تعودش عليه. يعني مثلا ما تعودش ان هو تنادي عليه كويس وما يردش على اسمه، ما تعودش ان هو ما يعملش نظرة عين، ما تعودش. كل صفات التوحد اللي بتبقى موجودة في الأطفال اللي هي سن 2 وأكبر ما بتبقاش لسه قوية، أو ابتدت حتى تبقى موجودة ما بيوصلش إن هو قدر يتعود عليها، هو بقاله بس شهر أو شهرين ما بيردش على اسمه. طب أقدر أغيره، لكن طفل بقاله 2 ولا بقاله 3 سنين ما بيردش على اسمه بتحتاج مجهود وبتحتاج وقت. عشان كده دي فرصة ذهبية لكل أم شك أو حاسة إن ابنها فيه صفات توحد من سنة لغاية سنة و8 شهور، إنها فعلا تقدر تخرجه من التوحد، وإنها تقدر تحسنه بشكل كبير جدا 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 جدا. وعشان نعمل ده إحنا محتاجين 7 خطوات مهمين جدا إن إحنا نبتدي نطبقهم على أطفال اللي عندهم توحد في سن صغير من سنة سنة و8 شهور. اول خطوة هنبتدي نتكلم عليها النهاردة، وانا في رأيي ان دي اهم خطوة هتقدر تغير ابنك. الطفل اللي هو عنده سنة لغاية سنة و8 شهور بيبتدي شوية بيبتدي يبعد عننا، شوية بيبتدي يعمل لنفسه عالم مخصوص ليه، شوية بينفصل عننا. وطريقة انفصال الاولاد دول بتبقى ليها كذا طريقة. اول طريقة هم بيحبوا يعملوها ان هو يبتدي ما يشاركناش اللي احنا بنعمله، بمعنى ان هو يبتدي يقعد بعيد عننا، تلاقيه مرضاش يجي يقعد جنبي، مرضاش يجي يلعب معايا. والاهم من كده لو انت اديته فرصة انه يبعد عننا، يعني انت ساعدته انه يبعد عننا. وتقدر هتساعده ازاي؟ للاسف الشديد ان انت تسيبه قدام مثلا التلفزيون فترة طويلة، 5 ساعات قاعد قدام التلفزيون، ماما فرحانه انا سايبه ابنها قدام التلفزيون، وتلاقي الولد خد فرصه التلفزيون وانتهزها فرصه ان هو يبعد عننا وينفصل عننا تماما. المشكله يا سيدتي مش في التلفزيون، او حتى نفس القصه بالنسبه لقصه الموبايل. لو انت فاكره ان التلفزيون والموبايل هم اللي زودوا صفات التوحد او عملوا التوحد في ابنك، لا انت غلطانه. اللي زود صفات التوحد وابتدى يظهر التوحد بقوه هو بعده عنك، مش بعده عن الشاشات على الاطلاق. فانت اول حاجه لازم تبتدي تعمليها ان انت تزودي الوقت اللي فيه تفاعل ما بينك وما بين ابنك. لازم الوقت ده يبتدي يزيد، لازم تبقي معاه في كل حاجه بيعملها، في كل حاجه هو بيلعبها، في كل تصرف هو بيعمله هتبقي اعداله. اول ما تشك ان ابنك توحد خلاص ده الاولويه رقم الاولى في حياتك، ما عندكيش استعداد ان انت تبعدي عنها. فلازم بقدر الامكان ان انت تبقي معاه، هتلعبي معاه، هتاكلوا مع بعض، هتلعبوا مع بعض، هتخرجوا مع بعض، هتقعدوا مع بعض. ان شاء الله لو انت داخله الحمام هيدخل معاك. اوعي تسيبي ابنك لوحده. ولازم تبقي فاهمه كويس قوي ان اول حاجه بتكبر التوحد وتضخمه وتخليه يتغلغل يدخل جوه ابنك ويتمكن منه ان الفتره اللي هيقعدها ابنك لوحده. كل ما قلت الفترة اللي هيقعدها لوحده كل ما فرصة ان ابنك يبتدي يتخلص من التوحد ويرجع لك بتبقى كبيرة جدا في الفترة الاولانية من سنة لغاية سنة و8 شهور. والعكس صحيح، كل ما يبعد عنك ويقعد فترات لوحده اطول كل ما التوحد هيبتدي يزيد. فانت اول حاجة لازم تعمليها والخطوة رقم 1 ان انت دايما تبقي معاه. كل حاجة ابنك بيعملها تشاركي فيها، تلعبي فيها، حتى لو هو رفض غلسي عليه، لا هنلعب مع بعض، هيعيط ما يهمكيش، هنقعد مع بعض. بص اعمل اللي انت عايز تعمله، انا معاك يعني معاك.
مش هسيبك يعني مش هسيبك، هتعيط هتتضايق من وجودي، انا هفضل معاك واعمل اللي انت عايز تعمله، ماما معايا. فيبتدي يتعود ان انتوا الاتنين مع بعض، يبتدي يتعود ان انتوا بتشاركوا بعض، يبتدي يتعود ان انتوا مع بعض في كل حاجه. فده هيخلق له رد فعل، بعد شويه هيبتدي يحب ان انت تبقي موجوده معاه، هتبتدي تعملي حركه هيبتدي يرد عليك، يبتدي يديلك رد فعل، هيبتدي يضحك لك، هيبتدي يبص لك، هيبتدي يتفاعل معاكي. التوحد عمال يقل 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 طول ما انت عماله تتفاعلي مع ابنك. عشان كده الخطوه رقم 1 اوعى ننساها، واهم خطوه اوعي تسيبي ابنك اللي عنده توحد من سن سنه لغايه سن سنه و8 شهور يقعد لوحده ابدا. الخطوه رقم 2 اللي بيعمله ابنك اعمليه معاه. يعني ايه الكلام دوت؟ يعني لازم تشاركي ابنك كل حاجه هو بيعملها وهو يشاركك كل حاجه انت بتعمليها. بمعنى انا ليا جمله دايما احب اقولها للامهات كويس في الموقف ده: يا انت مع ابنك يا ابنك معاكي. تاني، يا انت مع ابنك في كل حاجه هو بيعملها يا ابنك معاكي في كل حاجه انت بتعمليها. يعني ايه الكلام دوت؟ ناخد النص التاني، ابنك معاكي في كل حاجه انت بتعمليها. انت مش فاضيه، وراكي مطبخ، وراكي حاجه بتعمليها، وراكي شغل بيت، معاكي بتطبخي، هاتي ابنك حطيه قدامك على الترابيزه بتاعه المطبخ، وحطي قدامه شويه خضار ولا شويه فاكهه، واقعدي اتكلمي عن الفاكهه قدامه، وقعدي زغزغيه، ونطلع نجيب شويه مكعبات، نجيب شويه مجسمات حيوانات ونحطهم على حجره، ونقعد نطلع اصوات الاسد بيعمل ايه، القطه بتعمل ايه، ايا كان. انا ما يهمنيش انت هتعملي ايه وانت بتشتغلي، انا يهمني انه يبقى معاكي، ان هو يبقى شايفك، ان هو ايد بايد هتوضبي السرير، هتبقي ماسكاه وحطاه على طرف السرير ومقعداه، وانت شغاله على الطرف الثاني من السرير، يلا امسك دي، يلا هات دي، يلا اعمل دي. فاهمه ازاي؟ رايحه مكان معين تاخديه وتحطيه على كتفك وتبتدي تمشي فيه وتقعدي تزغزغيه، وبعدين تجيبيه وتبصي في عينه، يبقى معاكي في اللي انت حتى لو انت داخله الحمام هتاخديه معاكي وتقعديه قدامك، وتقعدي بصاله وتعملي له اصوات، وتجيبي وشه ناحيتك ويبتدي يبص لك، يبقى معاكي في كل حاجه انت بتعمليها. ولا عكس ان انت تبقي معاه في كل حاجه هو بيعملها. هو ماسك لعبه وعمال يحركها بايده، هتمسكي وتقعدي تحركيها معاه، تطلع صوت، هنبتدي نطلع اصوات مع بعض. ابتدى يمشي ومشي، اقعدي امشي وراه واقعدي قلديه، ونبتدي نطلع اصوات، نلعب استغمايه. اي حاجه ابنك بيعملها اعمليها معاه، واي حاجه انت بتعمليها خليه يبتدي يعملها معاك، عشان يتعود على حاجه اسمها المشاركه، ان احنا بنعمل ده مع بعض. كلمه مع بعض عكس كلمه لوحده اللي هي التوحد. فدايما خليكي فاكره ان لما بنشارك انت بتبعدي شبح التوحد عن ابنك. ودي كانت الخطوه رقم 2، ان انت شاركي ابنك في كل حاجة هو بيعملها، وهو يشاركك في كل حاجة انت بتعمليها. الخطوة رقم 3 نظرة العين. نظرة العين يعني دي مفتاح ضخم جدا ان انتوا تقدروا تغيروا بيه ولادكم. نظرة العين دي اول درجة من درجات التواصل ما بين الناس، هي نظرة العين، اهم من الكلام. انت لو اتنين بيتكلموا بعض ومن البدايه الشخص اللي انت بتكلمه ما بصش في عينك، هتبتدي تفهم ان الشخص ده مش عايز يكلمك كويس. فنظره العين بالنسبه للاطفال الصغيرين دول مهمه الى اقصى درجه ممكنه. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انت لازم من سن صغير زي ما قلنا، من سن سنه لغايه سنه و8 شهور، مش هتسمح لابنك انه يبعد عينه عنك، وهتبتدي تحط قاعده مهمه جدا. ايه القاعده دي؟ كويس، طالما ماما بتكلمك انت هتبص في عينك. دي قاعدة ما فيهاش هزار، ودي لازم يعني تبذلي الغالي والنفيس ان انت تنفذي القاعدة دي. هننفذها ازاي؟ طالما انت بتكلميه بعد وشه عنك او بعد عينه، هتقومي جايبه بايدك على دقنه، وتقومي جايباه وتقومي مقربه عينك في عينه، ويبص لك، هيبتدي يبعد ويبتدي كاره انه تعملي ان تتواصلي معاه بالعين. وودى وشه الناحيه الثانيه، هتقومي رايحه له الناحيه الثانيه، ودى وشه الناحيه الثانيه، هتقومي رايحه له الناحيه الثانيه، وراك هتبص في عيني. مش هسمح لك ان انت تبعد عينك عني، والاهم من كده مش هسمح لك ان انت تتعود
ما تبصليش في عيني وانا بكلمك. هو لسه بيكون، طفل عنده سنه ولا سنه وشهرين لسه بيكون العاده دي، العاده دي لسه في اطار التكوين، ابتدى يحبها وابتدى يتعود عليها وابتدى يطبقها بقوه. قبل بقى ما توصلي قصه اللي ابتدى يطبقها بقوه، ماما اصلا ما ادتنيش فرصه، لان أنا لما ببعد عيني هي ملحقاني بتجيلي الناحيه دي، ومن بعد عيني الناحيه الثانيه ملحقاني جايه لي مش سايباني، مراسها والف سيف ماما ان انا لما هي تتكلم انا هبص في عينيها، وان شاء الله لو وطى عينه تحت هتقومي رافعه راسه كويس ونازلاله وبصاله. مش هسيبك تتعود، خدوا بالكم من الكلمه دي، تتعود ان انت تبعد عينك عني وانا بتكلم، ودي خطوه في غايه الاهميه. الخطوه رقم 4، من سن سنه و8 شهور، ويفضل دي بالذات تبقى في السن الصغير، يبتدي يتعلم الاشاره. يعني ايه يبتدي يتعلم الاشاره؟ يعني اي حاجه هو عاوزها، عايز يرضع، عاوز ميه، عاوز اكل، عاوز لعبه، اي حاجه تحسي ان هو ابنك عاوزها، هتقومي ماسكه ايده وقافله ايديه ورافعه صباعه، وتخليه وتمسكي صباعه بهذا الشكل وتخليه يروح يشاور على الحاجه اللي هو عاوزها قبل ما ياخدها. ودي احنا بنقول عليها مرحله التواصل ما قبل الكلام. يعني قبل ما يبتدي يتكلم لا، ببتدي اعلمه الاشاره. اول وسيله من وسائل التواصل نبتدي يشاور على الحاجه اللي هو عاوزها، ونبتدي نعلمه قصه الاشاره. دي مش هتمسكي ايده وتقعدي تقولي له اسماء الحاجه، يعني تمسكي ايده وتقعدي تقولي له ده مثلا تفاحه، ودي لا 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 خالص. هو مربوطه بطلبه، هو طلب، هتمسكي ايده وتقفليها وتطلعي صباعه وتخليه يروح يلمس الحاجه اللي هو طالبها، وبعد ما يطلبها تبتدي تديها له. لكن ده هنستخدمه في السن الصغير اللي هو من سنه، قولي سنه ونص. لكن سن بقى سنه و8 شهور و9 شهور لا، دخلنا في سكه ان هو لازم يبتدي يتكلم، ودي ليها قصه ثانيه كويس. لكن في السن الصغير بالذات سنه لغايه سنه ونص، التعليم الاشاره بيفرق كتير قوي معاهم. زي ما قلت لكم هنعلمه الاشاره قبل ما يطلب، مش يأشر على اي حاجه، لازم يبقى فاهم ان الطلب قبليه هيبقى في اشاره. الخطوه رقم 5 كويس، لازم نبتدي نحببه في الاصوات. بمعنى ايه؟ بمعنى هو من سن الصغير ده اللي هو من سنه 8 شهور، هو اوريدي بيطلع اصوات مع نفسه كويس. اول حاجه لازم تعمليها ان نبتدي نحببه في الاصوات دي، ونبتدي نستخدمها في التواصل. بمعنى ايه؟ يعني يطلع صوت هبتدي اقلده، ويبتدي يعرف ان في حد بيقلده. مثلا يعني من الالعاب اللطيفه قوي في السن الصغير دوت، مثلا هو قاعد مثلا قال صوت با كويس، تقوم انت جايه كده من وراه قايله صوت البا ومستخبيه كويس، فابتدي مين اللي قال الصوت ده، ابتدي يبص يشوف فين مين اللي قال الصوت دوت كويس، فيلاقي ماما تقوم جايه طالعه قايله تاني وراح مستخبيه تاني. يعني انت شديتي انتباهه للعبه ممكن تعجبه باستخدام الاصوات، فانا ممكن استخدم الصوت ده عشان العب اللعبه دي تاني. يبقى انت علمتي ابنك بطريقه غير مباشره ان يبتدي يستخدم الاصوات في التواصل. نبتدي بتفرق كتير جدا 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 في السن الصغير دوت. يمكن امهات كتير جدا هتزعل مني لما اقول الكلام ده. الموبايل جبار، لو انت استخدمت الموبايل صح في السن دوت بيفرق جامد جدا جدا جدا. في استخدام غلط للموبايل وفي استخدام صح للموبايل. ان انت تسيب ابنك يقعد بالست ساعات قدام الموبايل وسابه لوحده، وتيجي تقول لي ابني عنده صفات توحد، العيب في الموبايل. لا يا سيدي الكريم، العيب مش في الموبايل، العيب في اللي سابه 6 ساعات يقعد لوحده على الموبايل. يبقى العيب في ال6 ساعات اللي قعدهم لوحده مش في الموبايل. انت تقدر تستخدم الموبايل بطريقه مفيده ليك انت. بمعنى هنجيب الولد وتبتدي تقعديه في حضنك، ونبتدي نطلع الموبايل او تابلت لو كبير بيبقى افضل كمان كويس، ونبتدي نجيب مثلا اصوات الحيوانات. هتلاقي بدل البرنامج 100 برنامج اصوات الحيوانات، الاسد بيعمل ايه، القطه بتعمل ايه، الكلب بيعمل ايه، ونبتدي نطلع الصوره ونمسك صباعه. احنا علمناه الاشاره، يمسك صباعه ويبتدي يدوس مثلا على صوت الكلب، صوت الكلب يبتدي يطلع وانت تبتدي تقلد صوت الكلب والكلب بيعمل ايه. ومع الموبايل تقوم جايب مجسم للكلب، يلا نعمل زي الكلب. هتعجبه اللعبه مره في 2 في 3 ابتدى يطلع صوت الكلب. طب ابتدي يطلع صوت القطه، ابتدي يطلع صوت عربيه الاسعاف، ابتدي يطلع صوت القرد، يبتدي يطلع الاصوات. هيبتدي يستخدم الصوت في اللعب وفي التواصل. هو لسه ما تعودش انه يرفض استخدام الكلام في التواصل او يستخدم الصوت في التواصل. انت لسه بتعلمه وبتحببه فيها وربطتها بحاجه هو بيحبها،
مش هتلحق تتحول وتبقى عاده انه يرفض استخدام الاصوات او الكلام في التواصل. انت لحقتها قبل ما العاده تكبر. فانت لما بتيجي تعمل معاه القصه دي هو بيحبها وهيبتدي يكررها معاك. زائد حاجه مهمه قوي، اربط الاصوات اللي هو بيطلعها بحاجه هو بيحبها. يعني ايه؟ مثلا نوع شوكولاته معين، معظم الاولاد اللي عندهم توحد بيحبوا شوكولاته الام ان ام اللي هي الصغيره دي. فانت كل مره هو هيبتدي يطلع صوت هتقوم جايب شوكولاته الام ان ام، طبعا عشان هو لسه سنه صغير، سنه ولا سنتين، البلع هيبقى شويه مشكله، فتمسكها تعصف ايدك شويه وتحطها في بقه. يبقى انت ربطت ما بين الصوت اللي هو طلعه وشوكولاته طعمها حلو وعجبته. طب انا عاوز شوكولاته تاني. اوكي ماشي، طلع صوت تاني وانا اديك شوكولاته تاني، طلع صوت اديتك شوكولاته تاني، كمان صوت اديتك شوكولاته تاني. فانت ربطت ما بين حبه للشوكولاته وان هو يبتدي يطلع اصوات، فهو تلاقيه بقى متعمد يطلع اصوات عشان انت تديله شوكولاته. يبقى انت كده خرجت قصه استخدامه للصوت والكلام بره العاده بتاعت التوحد اللي هو انا ارفض استخدام الكلام او الاصوات في التواصل. وتبتدي تدخل كميه اصوات على قد ما ربنا يقدرك، وكل صوت تبتدي تشجعه وتكافئه وتديله حته شوكولاته وتبتدي تعمل له فرح، فيبتدي يحس والله لا انا لما بستخدم الصوت الدنيا بتبقى زي الفل والدنيا بتبقى جميله. ده لطيف جدا. انا هكمل في قصه الاصوات دي، ونبتدي ندرجها من اصوات بقى صوتين بقوا 3 بقوا 10 بقوا كلمه صغيره بقوا كلمتين بقوا كلمه 3. الولد دخل معاكي في الكلام وهو عنده سنه ونص ولا سنه 8 شهور. عديتي من اصعب واكبر مشكله في التوحد، اسمها ان الولد التوحد ما بيتكلمش، لان انا ابتديت بدري قبل ما تتحول تبقى عاده. عشان كده التدخل المبكر بيفرق جامد جدا مع الولاد دول. الخطوه رقم 6، عدو الكلام. افهمها دي كويس قوي. البكاء. يعني ايه؟ الولاد في السن الصغير ده التوحد هو مش عاوز يستخدم الكلام في التواصل، ويبتدي يدور على نفسه على طرق بديله. في طريقتين بيحبوهم جامد جدا. اول طريقه ان هو يبكي ليحصل على ما يريد، تاني طريقه ان هو يسحب ايدك ليحصل على ما يريد. لو انت سبت الطريقتين دول يكبروا عند طفل التوحد، الكلام بعد كده هيبقى يعني معركه طاحنه وهيحتاج مجهود ضخم، لان انت هو حط لنفسه طريق بديل عن الكلام، ابتدى يتعود عليه، ابتدى يألفه وخلاص بقت عاده. هتيجي بقى تغير العاده دي بعد هو بقى له سنه ولا سنتين بيستخدمها، لا بقى يعني قصه، لا هنقعد مع بعض شويه. لكن من هو سن صغير، من عنده سنه لغايه سنه و8 شهور، لو انت علمته ان ماما لا تستجيب للبكاء كويس، دي هتفرق معاك جامد جدا. طب ما انا عاوز طلباتي، بعيط عشان ماما تشيلني، بعيط عشان ماما تاكلني، بعيط عشان ماما تجيب لي لعبه، بعيط عشان تجيب لي اي حاجه. طب ماما ما بتستجيبش للبكاء، طب يا جماعه ما ينفعش الكلام ده، انا عاوز الحاجات دي. فيبتدي يفهم ان هو لما يبتدي يطلع صوت كويس، ماما بتستجيب وبتديني شوكولاته، طب ابتدي اطلع الصوت تاني عشان اطلب حاجه انا بحبها. فيبتدي يستخدم الاصوات عشان خاطر يطلع بيها طلباته. بمعنى ان انت عملت له مشكله، ماما ما بتفهمش الاشاره، ماما ما بتفهمش سحب الايد كويس، فهو ابتدى يدور على حل. ايه الحل؟ كويس، ان انا عاوز طريق بديل اتواصل بيه مع ماما، مش هيبقى فاضل له غير الطريق اللي هو ما بيحبوش اللي هو الكلام، وهيعمله هو مضطر، بس هو ما عندوش بديل تاني. انت قطعت عليه كل الطرق بتاعت البكا وبتاعت سحب الايد. يعني ايه؟ يعني اعمل نفسك مش فاهم. هيجي يعيط عشان تشيله، يا ابني انا مش فاهم انت عاوز ايه، وتسيبه وتمشي. يجي يسحب ايدك عشان تجيب له حاجه هو عاوزها كويس. حاجه من اتنين، يا ما تروحش معاه خالص او تروح تدي له حاجه غلط. ماما لا تتعامل بالبكاء ولا تتعامل بسحب الايد. ماشي. بزعل قوي لما الاقي طفل عنده واحد عنده 4 سنين ولا 5 سنين ما بيتكلمش، واسال ماما طب ابنك لما يعوز بيعمل حاجه بيعمل ايه؟ بيسحب ايدي. طب وبعدين؟ لا بروح اجيبها له. طب انت عايزاه يتكلم ازاي؟ طب ما هو عمل نفسه طريق بديل وهو مش عايز يغيره. فدي نقطه مهمه جدا جدا جدا. لا تستجيبي للبكاء ولا تستجيبي لسحب اليد. اخر خطوه رقم 7 احنا قلناها في النص بس هرجع اعيد عليها مره تانية. المكافاه. لما ابنك يعمل حاجه كويسه لازم تكافئه. اوعى تنسى دي. هو مثلا ابتدى يتواصل معاك بالكلام، اذا انت ما كافئتوش على الكلام دوت انت مهدد انه ممكن يتراجع تاني، ولازم تربط حاجات معينه هو بيحبها كمكافاه. يعني الكلام لنوع معين من الشوكولاته هو ده، بس ده بتاع الكلام هو بقى بيحبه، هتطلع اصوات هديك نوع الشوكولاته ده. الموبايل لو ابنك بيحب الموبايل ده مكافاه، لما انت تنفذ المطلوب او تبتدي تتكلم هديك الموبايل 10 دقائق
كويس، وكل 10 دقائق دي تمنها ان انت تنفذ حاجه انا عاوزها. فانت استخدمت الموبايل لمصلحتك، استخدمت الحلويات لمصلحتك، لكن اوعى ياخد كل حاجه مجانا، لازم يكافئ بالحاجات اللي بيحبها فقط عندما ينفذ المطلوب او ياخد منك خطوه لقدام. دول كانوا 7 خطوات اللي انا دايما احب انصح بيهم كل في ازاي تبتدي فيها تدريب طفل التوحد من سن السنه لغايه سنه و8 شهور. الكلام ده ممكن ما ينفعش مع اطفال اكبر من كده، لكن ينفع مع السن الصغير. واتمنى يا رب ان شاء الله تكون الخطوات دي فادتكم وتساعدكم ان شاء الله تخرجوا ابنكم من شبح التوحد. اتمنى منكم لو في تعليقات ليكم على احنا قلناها تكتبوها تحت في التعليقات، وتعملوا سبسكرايب للقناه بتاعتنا، والتوفيق وربنا معاكم.